يحيي الفلسطينيون هذا العام الذكرى 68 للنكبة، حيث يتذكر الفلسطينيون ما حل بهم من مآسٍ إنسانية وتهجير على يد الجماعات اليهودية الداعية لتأسيس دولة إسرائيل. مسيرات وزيارات للقرى المهدمة والمهجرة تقام في عدد كبير من المناطق في الضفة الغربية وفي مدن الداخل الفلسطيني، كما ستقام مسيرات في النقب للمرة الأولى. يتم فيها حمل مفاتيح رمزية تعبر عن التهجير الذي عاشه أكثر من 750 ألف شخص اضطروا إلى ترك بيوتهم خلال حرب 48 والذهاب إلى مناطق أخرى في الضفة الغربية والدول العربية والعالم. في هذه الحرب احتلت معظم أراضي فلسطين من قبل الحركة الصهيونية، وتم تنفيذ قتل جماعي لمئات من الأشخاص في كثير من القرى، ومن أشهرها ما حصل في دير ياسين حيث قتل أكثر من 250 شخصاً. كما تم هدم ما يقارب 500 قرية وتدمير المدن الفلسطينية الرئيسية وتغيير أسماء المناطق. يوم 15 من أيار مايو يعبر عن يوم النكبة الفلسطينية، ويتبع هذا بيوم إعلان دولة إسرائيل الذي يعتبره الفلسطينيون أصعب يوم في التاريخ حسب مراقبين.